مرحبا، أنا بوب القطار، أقود فوق القضبان. يركب المسافرون بداخلي ويسافرون لأماكن بعيدة، وأنا أيضا أنقل البضائع من مكان لآخر. هيا نذهب ونقابل مواصلات أخرى. انظروا، هناك سيارة. مرحبا بوب، أنا ذاهب للنزهة. أراك قريبا بوب. انظروا يا أطفال، هذه سيارة شرطة. ماذا تعمل يا سيد سيارة شرطة؟ رجال الشرطة يجلسون بداخلي ليمسكوا باللصوص. هذا عمل شجاع، مكافحة الجرائم. إلى أين تذهب يا شاحنة الإطفاء بهذه السرعة؟ هناك أشخاص عالقون في حريق، سوف أنقذهم بمساعدة رجال الإطفاء. انظروا، عربة الإسعاف قادمة. سوف أحمل المرضى والمصابين إلى المستشفى. ماذا تفعل يا شاحنة القمامة؟ أنا أجمع القمامة. انظروا هناك، إنهما رافعة وجرافة. مرحبا يا أصدقاء، ماذا تفعلون؟ أهلا بوب، أنا أساعد رافعة بإزالة العوائق. أهلا بوب، أنا أساعد في التحميل والتفريغ. عمل جيد يا أصدقاء. انظروا إلى الهليكوبتر يطير بعيدا. مع السلامة بوب. مرحبا يا وينش، ماذا تعمل؟ أنا أسحب السيارات المعطلة والمحطمة. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم يا أطفال بالتعرف إلى طرق المواصلات المختلفة.